السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا غايه وتكونوا بصحه ان شاء الله. اليوم ما كاش وصفه، اليوم ما كاش المطبخ. اليوم بغيت تكون استفاده اكثر من ناحيه الطب البديل. اليوم جيت نهضروا على ورق السدر. هذه النبته صغيره لفوائدها عظيمه. اليوم ان شاء الله نكتشفوها مع بعض، كما يقول لك نفيد نفسي اولا ونفيدكم انتم ثاني. نبدو بسم الله على بركه الله. ما تنسوش زر الاشتراك. بسم الله. نبدأ أولا بالتعريف. هذا النبات نبات سدر من أشجار الجنة، يحتمي تحتها أهل اليمين. جعلنا الله وإياكم من أهل اليمين إن شاء الله، قولوا آمين. لقوله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود ودل ممدود. الآية 27 إلى 30 من سورة النجم. صدق الله العظيم. وما ذكر في القرآن الكريم أكيد راح يكون مفيد بدون نقاش، كما يقول ما ذكر في كتاب الله شفاء لنا وللعالمين يا رب العالمين. في الآونة الأخيرة بزاف الناس ولا تستعمل نبات السدر لفوائده العظيمة، خاطرش الناس اكتشفت باللي فيه فائدة عظيمة، على هذاك ولا تستخدمه. اليوم بغيت نتكلم لكم عليه. ها ولا الشكل هذا يكون يابس، يكون دي فوا هكا خضر، اللون تاعه يجي اخضر هكا بهذا الشكل. هو لازم اي بيت ما يخلوش من هذا النبات لفوائده الكثيره. هو في الاصل تاعه نقولوا لها نبات شائك، الشجره تاعه تجي شائكه. دروك غادي نهضروا على القليل من الفوائد تاعها، دوك ما غاديش نهضروا على جميع الفوائد تاعها، ربما غادي نستافدوا غير شويه، كما يقول لك المهم خير من والو. دروك غادي نكون نهضروا على مجال الفوائد تاعه لعلاج السحر والعين والتعطيل بدون سبب. فالانسان كلشي معطل في حياته ما يعرفش الاسباب شيئا، وربي سبحانه يقول لك زعما كاينه حنا لازم نديروا حاجه ربي سبحانه يقول العبد انت سعى وانا نعينك مثل الطير يسعى على رزقه وربي يعطيه رزقه. حنا تاني هكا كبشر ربما يكون عندنا مرض، يكون عندنا حاجه، لابد ان نحوسوا على العلاج. كيما رانا نروحوا عند الطبيب، رانا نروحوا عند الصيدلي نشري الدواء. هذه حاجه تاع نبات مبارك، كما يقول لك بشجره مباركه. بالنسبه لعلاج السحر ولا التعطيل ولا العين، عافانا الله واياكم يا رب العالمين. طريقه الاستعمال: ندو 7 ورقات من هذا النبات، 7 ورقات. اذا كنتي راح تدوشي به مثلا ولا تغسلي به سائر الجسد، جيبي بدون ما كبير كما نقولوا حنايا تاع 5 يطروله. واذا كنتي راح تشربيه، اذا كنتي مجرد راح تشربيه، جيبي 7 ورقات هكا، اختاري 7 ورقات، ديريهم في هذاك الكاس تاع الماء، غطيه، خليه المده حتى تشوفي اللون تاع الماء تغير. بمعنى كي تغير لون الماء بمعنى هذا النبات راح تطلق الفوائد تاعه في ذاك الماء. كي يطلق هذاك الفوائد تاعه يجب تقري عليه ما تيسر من القرآن الكريم، تقري عليه آية الكرسي، تقري عليه سورة الإخلاص، تقرأ عليه سورة الفاتحة، تقرأ عليه الفلق والناس. تشربيه على الطريقة اللي كان يشرب بها الرسول عليه الصلاة والسلام الماء. نشربوه على 3 جرعات بعد التسمية ونية الشفاء، والشفاء على ربي سبحانه وتعالى، وإن شاء الله ربي يشافي كل مؤمن إن شاء الله. ونبات السدر ما عندهاش غير الفوائد، عنده فوائد كما نقولوا جمة، عنده فوائد كثيرة، يفيد بزاف في حالات مرضية أخرى مثل أمراض التنفس، مثل أمراض الصدر. وما ننساش نقولكم باللي اوراق السدر تساعد بزاف على التخلص من عسر الهضم والامساك والحموضه وغيرها كثير من الامراض، لانه يحتوي. علاش فيه هذو الفوائد كاع؟ خاطر هو فيه بزاف فيتامينات ومعادن تساعدنا بزاف في الجسم تاعنا، وفيه بزاف فيه بزاف فيتامينات تساعد على نضاره البشره. ومثلا هو يعتبر مسهل ومنقي للدم، هو حاجه طبيعيه تنقي الدم. مثلا الانسان ديفو يحس روحه مراشي مليح، يحس روحه فشلان، ماذا بيه يجيب 7 ورقات، يدير كاس ماء يغلي ويدير فيه دوك الورقات ويشربهم. عندك مقوي لشعر الراس، وعندك تاني قاتل للديدان. كما يقولك بزاف اطفال ديفو يكون عندهم مشكل تاع الديدان، ولا حتى الكبار ماشي شرط غير الاطفال. هذا الورق السدر يعالجهم، ديريه فقط كمنقوع. منقي للبشره تاني، غليه، جيبي قرعه كما نقولوا هكا، مثلا كيما هكا، نوع هكا هذا القرع لي هكا، غلي الماء تاع هكا، يكون عندك نوع من القرعه كيما هكا، غليه ديريه فيه كيما هكا في قاروره، ومره على مره مسحي به وجهك في بلاصه ديماكيو. وعندك هو مقوي للمعده لاحتوائه على المركبات الغذائيه التي تعمل على تحسين عمل الاعصاب ومساعدتها على التخلص من الاجهاد. رانا في عصر القلق،
في عصر النرفزة، في عصر الجري، وفي عصر هذا الورق الصدر يساعدنا حتى على التخلص من هذا المشكل تاع القلق الزايد. اللهم انسان يدير هكا تيزانه، يشرب كاس مع عصره ليمون، يهدأ اعصابه، ويعمل على ازاله القلق والتوتر والضغط النفسي والمساعده على النوم. اهم حاجه انه يساعدنا على اننا نرقد سويعه هانيه. وفي الأخير إن شاء الله تكونوا استفدتوا ولو القليل، وما تنسوش الصلاة على النبي عليه ألف صلاة وتسليم. تركتكم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، في أمان الله.